مرحبا فيكن أحبائي، كيفكن؟ وصفتنا اليوم مثل ما قريتوا تحت بالعنوان وصفة بتنعمل بدقائق قليلة، وصفة جدا سهلة. بداية رح أقشر عندي حبات الكلمنتين. الكلمنتين تقشيره ما بيعذب، دغري بيتقشر مش مثل البردقان. هلأ بدي أقطعهم نصاص بهالشكل. هلأ إذا في شي بذرة هيك ولا هيك بشيلها بكل سهولة. بقطعهم شايفين أحبائي، بقطعهم كلهم بهالطريقة هاي. هلأ بدي جهز خلطة الكيك. بدي 4 بيض، 4 عدد بيض بحرارة الغرفة. بسم الله. بحط عليهم كوب من الحليب السائل. طبعا المكونات كلها لازم تكون بحرارة الغرفة أحبائي. كباية من السكر، 200 جرام من الزبدة، أو تقديرا كوب من الزبدة. إذا بدكم تعرفوا مزبوط بتعايروا كوب من الزبدة. زرفة من الفانيليا أو ملعقة وسط. ببرش عليها قشر بردقاني كاملة. شايفين كيف أحبائي؟ برشت بس اللون البرتقالي لأنه الأبيض اللي تحته بمرمر ما بقرب عليه. هلأ البرتقالي نفسها رح اخد العصير تبعها، رح اعصرها. هذا هو كمية العصير يلي طلع بالبردقان، 3/4 كباية الشاي. رح اقيس لكم اياها بالملعقة كمان. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ملاعق تقريبا. هول هن. هلأ حضيف عليها 3 أكواب من الطحين أو الدقيق. طبعا يفضل يكونوا منخولين، وبضربهم بالمضرب الكهربائي. هلأ بهالمرحلة رح ضيف البيكنج باودر، باكيت أو ملعقتين وسط. وقدر ملعقة صغيرة جدا، يعني شايفين الملعقة عندي قديه صغيرة، من كربونات الصوديوم. هلأ بس نرجع نضربهم. بدي فرجيكم قوامة. شايفين قوامة أحبائي كيف؟ هذا هو القوام. نلم الأطراف بالسباتولا. شايفين القوام؟ بتحسوه أسمك من الكيك العادي اللي نحنا عادة الكيك اليومي اللي بنعمله. بجيب عندي الصينية يلي بدي دخلها على الفرن. دهنتها بالزبدة، أو فيكن تدهنوها زيت وترشوها طحين كمان بصير. رح رشة سكر خفيفة بقاعدة الصينية بهالشكل هيدا. هلأ ده كتير منيح، بس لحتى يتكرملوا الكلمنتينات عندي بصفصفهم بقاعدة الصينية بهالشكل. هلأ رح نزل الخليط عليهم. بنسمي بسم الله. بجرب وصلهم على كل الأطراف. ولا أسهل من هيك. هلا صار وقت يفوتوا على الفرن، والفرن ضروري جدا يكون حامي مسبقا.
ما شاء الله، الله يبارك. طالعة ريحتها بتشهي، ريحتها نزلت لتحت على الشارع. ريحة البردقان، الأورنج، الكلامنتين، عن جد ولا أروع من هيك. أخذت معي بالفرن أحبائي تقريبا 40 دقيقة. هلا هو إجمالا مثل ما بقولكن على طول من فرن لفرن بيفرق، يمكن ياخد معكم أكتر ب5 دقايق، أقل ما حسب كل فرن. ودرجة الحرارة كانت 180، كنت مشعلة بس من تحت، من فوق ما شعلت أبدا. واستوى وطلعته. هلا حأنطر عليه تيبرد شوي. بس برجع بقولكن ما فيي احكي لكم عن الريحة. الريحة لفت البيت لف. هلا بعد ما بردت رح اقلبها بهذا الصحن. بسم الله، ما شاء الله، الله يبارك. شوفوا الصينية تقريبا ما لزق فيها شي. شو بدي احكي لكم، عن جد شي حلو كتير. هي من اروع الكيكات يلي انا عملتها. بعدها سخن شوي، بس مش قادرة انطر، ضروري اقطع قطعة ودوق. بعتقد حيجي قلبها من جوا طري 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 يعني، وهش من اروع ما يكون. هلا مندوق ومنحكم ومنحكي الحقيقة. شوفوا العصارة، شفتوا قد ايه جوسي. سمي بسم الله. عن جد أحبائي مليئة بالعصارة والنكهة. عن جد هيدي هي كيكة الأورنج أو البرتقال عقصولة. هيدي هي، حطيتها بين إيديكم. بتمنى تجربوها. إذا جربتوها اكتبولي تحت بالكومنتات، كتير حبي أعرف رأيكم أنتو. وهون أحبائي أنا رح أنهي الفيديو تبعي لليوم. بتمنى من كل قلبي يكون نال إعجابكم. وإذا عجبكم ما تنسوا تكبسوا على زر اللايك يلي بأسفل الفيديو، اعملوا لونه أزرق، وفي زر تاني لونه أحمر إذا ما اشتركتوا اشتركوا فيه تتكبر عائلتنا أكتر وأكتر. بدي شوف هذا الفيديو بالتحديد لكم عدد من اللايكات حتوصلوا لي. أنا كلني ثقة فيكن. وهلأ أحبائي أنا رح أنهي الفيديو تبعي لليوم. هلأ بقلكن باي.